ماما في ناس عم بتقول ما بيحطوا فطر للكبسة. نحن بنحط، لا هاي الطريقة طريقة ماما. هاي طريقة ماما، طريقة ماما في فطر بالكبسة. ايه بحط انا فليفلة حمراء وفليفلة خضراء ولوز وفطر، هيك نحن بنحط فطر ولوز وفليفلة حمراء وفليفلة خضراء، بس انا ما حاطط فليفلة حمراء، بس فليفلة خضراء وفطر ولوز وصدر دجاج. هلا بس تخلص ماما الطبخة اللي عم تسويها انا حبلش اقلي الدجاج واللوز و... يعني ححط، اما ححط معه لوز كمان صح؟ ايه. okay لحظة. طيب تعالوا هون. حط كم بالمية حط لوز؟ بدك شو بالمية؟ نص عبدلي بالمية، كم بالمية؟ أنا بحب نظر نظر حسب ما أنت بترغب هيك حاضر. أنا بحب اللوز كثير. إيه هيك حاضر. ممتاز. حاضر لي كم بالمية؟ يلا خلصي مشان أحط الدجاج فوقه ونقليه. كثير قليل الفطر. يا سلام. شايفين كيف التقلاي؟ كيف ابنك ماما؟ شاطر ما شاء الله. والله مو شاطر؟ okay. هون كمان عنا بس okay حاعترف اعتراف انه ماما فرمت لي هدول والله ما كنت منتبه وغشت ماما، انا ما دخلني. تمام تمام، عشان ما تقولوا انه جرب ما عم يسوي الطبخ وابصر شو، لا انا عم بطبخ. ماما لا تحركي بلا غش. okay ماما، بعد ما نقلي الدجاج وهالتوابل كلها والاشياء شو بنساوي؟ الخطوة ما بعد القلي شو؟ بعد القلي بتحط عليهم كاسات، عندك رز كاسة؟ ايه. بتحط كاستين. okay بعد القلي، okay بعد القلي بنحط عليهم كاستين مي ورز. لا اول شيء كاستين مي، مي بعدين. okay done خلص. والتوابل، ما التوابل كلها علي صح؟ هون هلا بحط. اشوف؟ يا ويلي بدي توابل انا. بس بعد شوي ماما، بعد الكاميرا. ضيعت انا امي صحن. اعطيني توابل كبسة، التوابل هي كلها اعطيني اياها. هاي شو؟ توابل كبسة. okay هاي توابل كبسة. معلقة. من هلا حاتفنن انا، من هلا. عادي اتفنن من هلا ماما؟ شوفي شوفي بعدي بعدي بعدي. تحطوا توابل كبسة اثناء القلي تطلع اطيب. ما بس انا بتاكد انه هي كبسة ولا لا، بهارات الكبسه ولا لا. بعد ما حطيت نص كيلو بتقولي لي تاكد اذا هي توابل كبسة ولا لا امي؟ يعني في كاري في كبسة، كبسة كبسة. ماما هي كاري يمكن. لا. نص كيلو. لا معلش استني. okay يلا معلش خلص، معلش معلش ست الكل. صحتين ست الكل، ست الكل قالت معلش معلش. شوفوا لي اللون يا جماعة، شوفوا لي اللون. ماما امتى فيني احط الدجاج؟ هلا فيني احط الدجاج، okay.